ودابا راه يدير القنوات، امي هي السبب، اليسرى هي السبب، بوكريشه هي السبب. تلقي الزبل، تلقي الشماسه، تلقي ديري فعلي بحال هاد لبنى. ملاك ملاك نزل من السما هاد لبنى هذه. تظلم ظلام، ولكن ربي كبير. انا في الدنيا غادي يجيبوا لي، ماشي البشر اللي غادي يجيبوا. ولا كانت مكتبه لي شي حاجة غادي ندوز، وعندي فمي ندافع على راسي. ولكن احساس الظلم صعيب. جالسة ما عليك ما بيك، كيجي بنادم كيقول لك انت غدار، انت ما كتسواش، انت بيك وانت عليك وانت في دار غفلون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة ميديا دوز. مسرحية وفيلم جديد من إخراج وإنتاج وسيناريو العائلة الفاسية. ولكن الحمد لله، الملاحظة أن الناس والمتتبعين ديالهم بداو كيفيقوا بهاد الأفلام القصيرة اللي كيديروا. وغنخليكم مع بعض التعاليق اللي واخا الفئة قليلة اللي فطنوا لهذا الشيء، فتحية لهم من القلب. ما فهمتش علاش غتصيفطونا حنا للحبس. واخا انا ما خايفش، اقسم بالله ما خايف. واللي بغى يدير شي حاجة يديرها، لا يقصرش لا يقصرش. ولا كيدير ما كينبحش، كيدير ما كيخرجش اليوتيوب وكيقول لك غندير، كيدير كيمشي كيطبق. ما كيجيش يبقى يفرع علينا الراس ديالنا هنا في يوتيوب، ما كيجيش يبقى يفرع دو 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 دو. ودير اصاحبي وصيفطنا للحبس. واش صافي تجمع الخرا كامل للحبس؟ شي صافي تجمع الخرا كامل تصيفطو للحبس. موقع 41. علاش ما درتوهاش؟ علاش غير طا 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 وغندير شي باطل وشي تخربيق وشي زبل كاين في هذا اليوتيوب هذا؟ احنا غادي نفريوها اليوم. المهم بزاف ديال التعاليق داخلين، وبزاف ديال الناس، وبزاف ديال القنوات، وبزاف ديال نايضين. حنا مالنا حنا اخويا؟ مالنا؟ شنو تنديرو حنا؟ شنو بغيتينا نديرو حنايا؟ مثلا نحيدو راسنا مثلا باش نبانو زعما تنوقفوا مع لبنى؟ شنو بغيتينا نديرو؟ قول لي شنو بغيتينا نديرو انا وهاد ام يوسف الفاسيه هادي؟ شنو بغيتينا نديرو مثلا؟ شنو الزيارات؟ نديوها الزيارة، المحكمة تمشيو معاها المحكمة. ما مشيناش مرة واحدة اخرى درتو لنا الويل، الويل درتوه لينا. علاش؟ حيت ما مشيناش للزيارة، حيت ما مشيناش معاها المحكمة وتعرضوا ليها وكانوا غيضربوها وكانوا غيديروا. قلنا لكم اودي سمحوا لينا وكذا، وراه ما نويناش وهذه ومشينا. ودابا راه يدير القنوات، امي هي السبب، اليسرى هي السبب، بوكريشه هي السبب. تلقي الزبل، تلقي الشماسه، تلقي ديري فعلي بحال هاد لبنى. ملاك ملاك نزل من السما هاد لبنى هذه. ما فهمتش انايا هذا خونا هذا، مع كامل احترامي ليك اخويا ناصر صديق ديالي عزيز عليا، تجي مع لبنى بزاف، بغيني ولا كرهني ولا صيفطني للحبس ولا دبر راسك، كتجي مع لبنى بزاف اخويا ناصر، بزاف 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 بزاف. تمشي لبنى للحبس ونوريكم ريافه علاش قادين. تحية لاي واحد مغربي فوق هاد la zone هذه المغرب، تحية كبيرة ليه، ريفي، شلح، امازيغي، حياني، دكاني، كما بغى يكون. علاش غتصيفطونا حنا للحبس الا مشات لبنى للحبس؟ حنا اللي داعيين لبنى، حنا اللي داعيينها، حنا اللي دايرين بها تجارة المحارم، تجارة البشر. حنا اللي ما فهمتش علاش غتصيفطونا حنا للحبس. واخا انا ما خايفش، اقسم بالله ما خايف. واللي بغى يدير شي حاجة يديرها، لا يقصرش لا يقصرش. ولا كيدير ما كينبحش، كيدير ما كيخرجش اليوتيوب وكيقول لك غندير، كيدير كيمشي كيطبق. ما كيجيش يبقى يفرع علينا الراس ديالنا هنا في يوتيوب، ما كيجيش يبقى يفرع دو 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 دو. ودير اصاحبي وصيفطنا للحبس. واش صافي تجمع الخرا كامل للحبس؟ شي صافي تجمع الخرا كامل تصيفطو للحبس؟ علاش ما درتوهاش؟ علاش غير طا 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 وغنديرو هي غنصيفطوها للحبس؟ شكون اللي داعيها باش غنصيفطوها للحبس؟ حنا؟ شكون اللي داعيها؟ حنا اللي داعينا؟ واش حنا اللي داعيينها؟ واش حنا اللي نوضوا في الصباح ونمشيو ونهزو ونقابلو وفي الاخر نسمعوا هاد الهضرة هذه كاملة؟ في الاخر نسمعوه، ياك هذا الشيء هذا هو اللي كاين. وفي الاخر حنا اللي صيفطينها للحبس، مع العلم حنا هما المساند الاول ليها، مع العلم ان حنا هما المساند الاول لبنى، تنوقفوا معاها، تنعاملوها بحال ختنا، تنديرينها فوق راسنا. وانت يا لبنى ماشي حشومه عليك، انا تنقول لك هكا لبنى انا بغيتك ديري بيا شكاية وتصيفطيني للحبس، فهمتي؟ حيت انا هاد العجل، هاد كتاف البغل عجبو الحبس، بغى يرجع للحبس. شي واحد فيكم يصيفطني للحبس من الاخر، صافي سالينا الموضوع. غنقول لك واحد القضية دابا، حنا كتخرجي كديري فيديوهات غير بالبارودي غير بالفن، كديري فيديوهات كدير لها علينا وكترجعي للور. اهلا اهلا يوسف، جيتي، مرحبا بك، كي داير؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الو ميما، كنعيط ليوسف خرج ما بغاش يجاوبني. علاش غادي نجاوبك؟ ياك حنا ما مزيانينش؟ ياك حنا غادي تطلقي؟ راه خويا الشماته، وراه شماته بصح، ما كذبتيش. غادي تطلقي حيت انت هو اللي وحلك واللي جابك لهاد الصداع، واخا انت اللي جيتي النهار الاول برجلك، انت اللي معيطالو وانت اللي قبلتي على هاد الشيء كامل. علاش؟ بغيت غير نفهم علاش كتشعلي كتقلبي الناس ضدنا حنا اللي حنا اول مساند ليك من بعد الله سبحانه وتعالى. علاش خويا بوكريشه هو اللي يزيدك لهاد المشاكل هادي؟ ولكن بوكريشه ما كاينش دابا، حيدي من المشاكل، رجعي، ما تبقيش غاده فيهم زايدة فيه، حيت انت عاجبك المشاكل. ما تحمقينيش انا وبنا، الله يرحم لك الوالدين. انت عاجبك هاد الصداع، عاجبك هاد المشاكل، كتخرجي كتقول للناس ما تصالحناش. التنازل كاين، تلاقيتو عند المحامي، تلاقيتو في المحكمة وهضرتوا وضحكتوا، وهادشي كامل ما شفتوش بعيني حيت انا ما تنكذبش. جيتي وقلتي لي بفمك، ونبغيك تخرجي تحطي فيديو وتقول هادشي ما كاينش، هذاك السيد هذاك راه تيكذب. صافي نعرفك ناضيه، حط هذا الفيديو قول لهم لا هادشي ما كاينش. بفمك كتقولي لي جات لعندي وكتضحك معايا وكتهضر معايا، وفي الاخر نوليو حنا اللي ما مزيانينش. الى يسرى وبوكريشه ما بغاوش يديروا التنازل، ما بغاوش يديروا التنازل حيت كيطالبوا بحقهم. انا نتحدى اي واحد، اي واحد كيف ما بغى يكون، نتهموا دابا بزينه المحارم، بنت ولا راجل، نتهموا بزينه المحارم ونحط عليه الباطل، وفي الاخر تحكم عليه البراءة المحكمة، ويجي ويقول لي الله يسامح ما يتابعنيش. نتحداه كيما بغى يكون النوع ديالو، واخا يكون ما عرفتش كيفاش داير، ماشي غير ديوتي، واخا يكون ما عرفتش شنو كان باغي يدير، ما يتابعنيش. انا نتحداه، انا نعطيه التحية. يسرى وبوكريشه شنو طلبوا؟ طلبوا لبنى تدخل الحبس ولا طلبوا رد الاعتبار ديالهم؟ طلبوا رد الاعتبار ديالهم. ما دخل لبنى؟ شنو دخلها في هذا الشيء؟ لبنى حيت هما حرضوا وام يوسف حرضات في الاخرى ما يديروا لهمش، ما يديروش التنازل، والاخرى غادي تكمل. وكملي، حنا بغيناك تكملي في هذا الشيء، كملي كملي. الا ما كملتيش راكي ماشي مرا، الا ما كملتيش راكي ماشي مرا. كملي في هذا الشيء وصيفطي الزبل كامل للحبس وكل شيء هبط للحبس. والله ما هبط كل شيء للحبس ما نعرف شنو وقع، فهمنا؟ ياك هذا الاخر ديال الحبس، صافي الاخر، بغينا كل شيء يهبط للحبس، صافي. ما في خبر كاع هادشي اللي واقع، لدرجة ما عرفتش انا منين جا هاد الخبر، والله ما عرفت منين جا هاد الخبر. انا في الصباح سولت ميمه، هبطت ميمه سولتها باش تهضر مع ولدها. ميمه كيفاش البارح كيقول لك انا راني درت التنازل؟ شنو التنازل اللي درتي؟ ما درتيش تنازل. قلت لها والله ما درت شي تنازل، راني باقية كنستنى شنو غيقول السي محمد، شنو غيدير. قالت لي وانا في خباري راكي درتي التنازل. ويلي، قالت لي والله الا في خباري دايرة التنازل انت وياها بوحدكم، ما دايرة، ظلمتوني ما دايراش. قالت لي هذا هو الخبر اللي عندنا. ما فهمتش انا شكون اللي نشر هذا الخبر هذا، والله ما فهمت شكون اللي نشرو وشنو الغرض منه، شكون اللي باغي، شنو المصلحة ديال انك تنشر خبر انا دايرة التنازل بالتخبيعيه. شوفوا واش التنازل كيتدار بالتخبيعيه. البنات في خباركم مشاو لي التنازلات، ما عنديش البنات، ويلي البنات ما عنديش جوج تنازلات، المفروض يكونوا جوج من حاجة، جوج تنازلات، انا عندي غير واحد من هاد القضية ديال الاخرى، عندي غير وحده. ويلي فين راه التنازلات؟ راه التنازلات البنات، هاد التنازلات ديال القضية هادي، التنازل ديال القضية ديال التشهير اللي تحكمت ب6 شهور sursis، عندي منها غير وحده، المفروض خص يكون 3، انا سنيت 3، وهذا تنازل عام، هذا تنازل عام عباد الله، عندي منه 3، باقي 3. يلا التنازلات هادو ما عنديش عباد الله، ما عنديش، عندي غير واحد، عندي غير خص يكونوا 3. واش اللي كتوضر ليه شي حاجة واش يبقى داير بالو مع كاميرا ومع التصوير ومع ال position ومع طبعا الا كانت توضرات لك شي حاجة غتوقف التصوير، غتوقف كلشي وغتنوض تقلب لانها ورقة مهمة. ولكن حيت فيلم وحيت مسرحية غتبقى تمثل امام الكاميرا. انا عطيتهم حتى لواحد، هادو ديال السي محمد ولي زد التنازلات، محمد الزهري، ماشي هادو محمد الزهري، هادو ديال السي محمد. البنات ما عنديش تنازلات البنات، مشالي التنازل هذا، مشالي منه جوج نسخ، هذا التنازل عام، هكا خص يكون 3 د النسخ، 3 د النسخ عباد الله، خص يكون 3 د النسخ. فين راه جوج د النسخ؟ مشاو لي جوج د النسخ البنات، مشاو لي جوج د النسخ. مشاو لي التنازل. تهز اللي غادي يهز اللي عنده الغرض. دابا عاد تفكر، رد لي نسخه وحده، ما عرفتش شنو وقع. ويلي ويلي على كارثه. انا عاقلة رد لي ورقة وحده، رد لي غير هادي، رد لي غير ورقة وحده، عاقلة عليها في المحكمه، رد لي غير ورقة وحده، جوج منها التنازل مفقود منه مفقود. انا عاقلة المحامي رد لي نسخه، رد لي ورقه.